سلام أنا حوكم ألكسندري لو ما أنت خازفالتكم ماشين ورقة مسرح ماشين يخفالتكم إذا ماشين زياء كاب كلتا نقرات يا ورقة مسرح لنا حدا زارق ورقة قد أخاخيبنا ريسايكل بمقبار كالايكا عنجيت ود عنجيت نايكوبا نايقلا نقتولا نزو خلو ندات حانت كمستري وزولكم ندات ركست ندات حانت كم بحدش تسرحو ويكانت عنجيتي زمصانا لا نايكوبا نايقلا نسوتات حينا ناورقة تغيير ماشين يحيزولكم مزيزولكو إذا ماشين زيا هيوتكم تغيير ماشين شعات ميتي شحبر انت دقالكم نزا ماشين مستناتا كومبوننت حويسكم عديكم هيوتكم كتقيرو تخوليكم كابزا ماشين زيا قصيلو زيا يازلا زيا أخا انت يتقبر تتركو سيازلا نتي ورقات نتي زتتحنا مالتي أبز متيخا قرب تصفوفو مالتي مستصفف كايو أو زياتا سالسيتانيا أبز اتيخايخا قرص تتحزو ناي ورقة قرص تتحز ماشين مالتي رول ياتقبرو مسودتو رول جيريا تقمطو شعو أبز مسوداخا ناب عداقا يخاتوستو مبار زن سلسة ماشينات زياتن بحنسب 900 شحبرين زشيطا حجي اترول مسقبرنا يو نتورقت ناب عداقا نورودو اب عداقا تداليوم بيبر باقي صرحلو تداليوم نستفلالي ناي ورقت سرحات يوعلوو مالتيو بتعمي صبغت ماشينا ناي قبقات كا ولا حدا تصقم يلن اوش تعد بزولو نقراتيو حدا زبلوكم زولوخو ناي كوبادو ناي بانانادو ناي قلمل قرافات زي ناي تقند مالتيو اتي خلايات سرعت خلايكا نورمال ورقة تستدربي أخاخيبك مستقتولا تصرحلك مالتيا إذا ماشين زيا كساب 26 كيلو نمعل تختصرح لكم تقيلها ورقة بالطعم بالست ماشينيا بزح وصاتات يبلان غزيوكم تتقوموا لايكم 09 54 45 08 45 يلكم دولوا لنا إذا ماشين زيا مستدليو any time كنركبكم نخلينا ولا كفل هاجر تقولكم ناب كفل هاجرات كنلخلكم نخلينا مقاله هالو آدم هالو أبشير هالو أبقل هالو إذا ماشين زي بتعم وسانيت ماشينة جزيكم تتقوموا له أنا حوكم ألكسندري معلت ناي بيزنس حسابات حزولكم كمتسي نسخم كا لايك فولو شير ايترسعيكم